ولدي أنصارنا احنا لا يحتاجون إلى تعبئة، احنا أنصارنا طبيعيا مناصرين من ذهب نقولها حتى من ماس، يعني المناصر الجزائري معروف بحبه لفريقه الوطني وحبه للوطن، وعلى هذه احنا متأكدين أنه راح سيكون السند القوي للفريق الوطني.